يحكى أنه في زمن فرعون والنبي موسى عليه السلام أن فرعون ازداد طغيانا في أذاه لبني إسرائيل، رغم ما بلغ موسى وهارون عليهما السلام فيه من النصح والتذكير لآل فرعون بدعوتهم، وجدا قومهما مصرين على الجحود والإنكار. وعندها تفتحت أبواب الأجوبة للنبي موسى عليه السلام، أوحى الله إليه أن يخرج ببني إسرائيل من مصر ليلا، وأن يعبر بهم البحر ويذهب بهم إلى أرض فلسطين. فتجهز سيدنا موسى وأخوه هارون عليهما السلام ومن معهما من المؤمنين دون أن يعلم بهم عيون فرعون، وساروا متجهين إلى البحر، وأخذوا يسرعون في السير مخافة أن يدركهم فرعون وجنوده. وفي الصباح نظر أتباع فرعون فوجدوا ديار بني إسرائيل قد خلت منهم، فلم يبق فيها ساكن، فأخبروا فرعون بذلك، فجهز جيشا جرارا وخرج وراءهم، وصمم على قتل جميع بني إسرائيل، فأدركهم في اليوم الثاني مع شروق الشمس. وعندما نظر بنو إسرائيل خلفهم ارتاعوا وشعروا بالخوف الشديد حين رأوا فرعون بجيشه الضخم يسرع نحوهم، فأيقنوا الخطر والهلاك. وهنالك أوحى الله تعالى إلى نبيه موسى عليه السلام أن يضرب البحر بعصاه، فانشقت فيه طريق يابسة بقدرة الله تعالى، وأخذ موسى وأخوه عليهما السلام يشجعان قومهما على الإسراع في العبور، وكان فرعون قد وصل بجنوده إلى شاطئ البحر، فأسرع إلى الممر يتبع بني إسرائيل. وأراد الله تعالى أن يغرق فرعون وجنوده ليكونوا عبرة لمن يعتبر، فأغلق الله عليهم البحر وأغرقهم جميعا، ونجا بنو إسرائيل من فرعون وجنوده بفضل الله تعالى.